अब मैं तिलावत कुरान मजीद के लिए दावत देता हूँ। जामे मस्जिद साकी कौसर उनके इमाम व खतीब हाफिज़ मोहम्मद शुएब शबीर साहब कि वो आएँ और आकर के कुरान मजीद की तिलावत के साथ हमारे दिलों को मुनव्वर फरमाएँ। हाफिज़ मोहम्मद शुएब शबीर साहिब। वसीक़ल्लज़ीना इत्तक़ौ रब्बहुम इलल जन्नति ज़ुमरा हत्ता وقال لهم خزنتها سلام وقال لهم خزنتها سلام وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين بسم الله الرحمن الرحيم وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث
يشاء فنعم أجر العاملين وترى الملائكة حافين من حول العرش وترى الملائكة حافين من حول العرش يسبحون بحمد ربهم وقضي بينهم بالحق وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد وقضي بينهم بالحق وقالوا الحمد لله رب العالمين الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد لم يلد ولم يولد لم يلد ولم يولد
ولم يكن له كفوا أحد صدق الله العظيم अल्लाहुम्मा ज़िद फज़िद। माशाअल्लाह, बहुत ही आसन अंदाज में कुरान मजीद की तिलावत बयान फरमा रहे थे हाफ़िज़ मोहम्मद शुएब शबीर, इमाम व ख़तीब जामिया मस्जिद साकिया कौसर ठेठर।